ممكن. لا، اعطني الاول. ايه، حط عليه الكاميرا ارجوك. ابتسم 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 يا دحين. انا بندر، الف مبروك. لا انا قلت لا ابتسم، عارف عمره. طيب دحام، قسم بالله. يستاهل. اللي لك لي. يستاهل. انت تطلب عيوني يا ابو عبد الرحمن، تطلب عيوني والله اعطيك اياها. طول عمرك يا بعد راسي، يلا خابر اللي عندك كله. لكن ودي والله العظيم ما نطلع يعني الله يرحمه. بالشكل. احنا معك. إيش؟ اللي تبيه. يا بعدين انت والله انك أبد ونعم. رح. طيب، الفائز صراحة، وعشان نبغى نختصرها صراحة، دق على الفائز البيري، دق على اللي فرق فيه نواف السند، واللي اصبحت النتيجة صراحة الواجهة. هو نواف اللي لو ما جاء ورفض ممكن خليناها 500 لكل واحد. 6 مرات ارفض، 6 مرات ارفض. لكن جاء.